أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر، عدد ما كبروا في المساجد والطرقات، الله أكبر، عدد ما لبوا بالنسك ورفعوا بالتلبية الأصوات، الله أكبر، عدد ما هللوا ودعوا في عرفات، الله أكبر، عدد ما وقفوا بالمزدلفة والتقطوا الجمرات، الله أكبر، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد. يا مساء الخير، يا مساء النور، وشراكم حبيباتي؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير، و la vidéo تاعي يلقاكم كامل بصحة جيدة وفي احسن الاحوال. توحشتكم، عاودت رجعت لكم بروتين، روتين متنوع، روتين تحفيزي بامتياز، فيه تدابير، فيه المهم. نتمنى تبداوه لي ب j'aime هكا باش تشجعوني، ولاول مرة تشوف قناتي ما عليها غير دير abonner وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد. وشكرا لكم كامل الكامل على تشجيعاتكم وعلى كل حاجة. جيتكم بروتين يهبل يا البنات. اول حاجة بديتها لكم بحاجة حلوه، ربي يحلي ايامكم يا اغلى واحلى ناس على قلبي. هذا الزيراوي كانت بعثته لي جارتي، بديت لكم به la vidéo، نقولها شكرا ربي يحفظك. من بعد هنايا بديت الروتين تاعي كما تشوفوا. اليوم عولت على les fauteuils، راح نعطيكم هذه الخلطة السحريه اللي تنظف لكم les fauteuils. شوفوا ليش هكا يبانوا ماهمش مسخين، بصح نتوما ديروا هذه هو الماء تاعهم يخرج كحل. اسكتوا برك. المهم راني نعت لكم كلش على المباشر كما يقول لك. شوفوا، اول حاجة نبداو بالخلطه باش ما يفوتناش la vidéo. شوفوا، نحتاجوا مغرف كبيرة بيكربونات. بيكربونات راح تتباع عند اللي يبيعوا لوازم الحلويات ولا، المهم تلقاوها، اشريو بالميزان normal. نديرو قيس فنجان خل، خل normal يا البنات. نزيدو قولوا هكاك قيس مغرف شامبوان، وديروا اي معطر يكون عندكم. شوفوا، انا هنايا هذا المعطر ريحته بزاف قاصحة، ما درت غير شويه. نتوما عندكم معطر ديروا، ما عندكمش معطر ما ديروش، ما تخافوش، لانه الشامبوان رايح ينحي لكم الريحة تاع الخل. بغيتوا يعني ديروا نص bouchon هكا ولا مغرف نقولوا كبيرة تاع صانيبون للتعطير normal ثانية البنات، ما فيها والو، تقدروا ديروا. ونديروا معاهم نص لتر ماء كيما تشوفوا. نخلطوا المكونات كامل مع بعضهم ونجيبوا chiffon microfibre ولا هذو اللي كيما انايا نشريهم هكا بال rouleau، ونجيبوا مقفال تاع مقفال، اي مقفال يكون عندكم تاع مرميطه ولا، المهم مقفال وصاي. كيما تشوفوا انا جبت شيفونه هذه اللي كيما قلت لكم عليها جديدة يا البنات. ندخلوا الشيفونه هذيك في هذاك الخليط اللي درناه مع بعضنا، وكي نعصروها ما نعصروش بزاف، نخليوها يعني مش مخاميش نعصروها، نعصرو خفافي برك، قسمه الاكثرية تاع الماء تهبط، بصح مهم تبقى الشيفون تاعنا مشمخه. هذه هي. ومن بعد نحكمو نديرو هذه الطريقة اللي راكم تشوفوا فيها بالمقفال، نغطيو اي طريقه راهي موضحه، شغل نغطيو هذيك المقفال بالشيفون هذيك تاعنا، ونبداو حكي يا مدام، حكي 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 حتى يخرج قلبك. عندك ما يخرج قلبك ما والو، juste ديري هكا تبدا تشوفي شيفون هذيك فهزت لك الغبار، يعني عجب عجب. شوفوا انا les fauteuils تاعي هكا تقولي راهم ما خلاوش، تقولي راهم نظاف لبس عليهم وهما راهم مغبرين. انا شوفوا ما عنديش اطفال زعما اللي راح يطاشيوهم لي ولا لا لا، بصح هكا كي نحل الطاقة نحل البالكون سما الغبرات تدخل. تبداي هكا كيما راكم تشوفوا. انايا بديت بال fauteuil بالواحد. المهم خيروا نهار يكون مشمس، رانا في الصيف، رانا في السخانه. حلي الطاقة وبداي هكا في دارك. ان شاء الله للعيد ان شاء الله اذا كان كنا احياء هكا باش يجي عليك العيد، يجيوك الضياف يلقاو دارك نظيفه، يقولوا ايه هذيك المراة يسعدون اللي داها. هذه هي كما راكم تشوفوا. انايا شوفوا مسحتها من كامل les côtés. من اللورا. المهم انايا شاركت معاكم غير شوية شويه. à chaque fois كنت نعاود نعصر هذيك سميولي هذه الشيفونه، نعاود نغسلها نعصرها ونعاود نرجع نمسح بيها. راكم شفتوا راني نعدت لكم الغبار هذاك اللي كان لاصق فيها. المهم شوفوا اي حاجة راح تتنحى لكم، صدقوني والله خرجوا les fauteuils يهبلوا، la couleur تاعهم بانت صح صح. دوك من بعد نعت لكم كي نكمل. هنايا اللي عندها aspirateur اي تاسبيري ومن بعد تمسحهم، اللي ما عندهاش normal يا البنات امسحيهم ولا اغسليهم فرد خطره وتهناي. شوفوا سبحان الله، يعني هذوك الحواشي هذوك اللي تاع les fauteuils كي ندخل فيهم شيفون راكم تشوفوا كيفاه خرجت كارثة وخلاص. المهم نظفتهم صح ولا هاي البنات؟ يتغبروا ومن بعد ديري لهم سويعه هكا تنظفيهم. هذه هي. شوفوا هنايا جربت لكم حتى في تعودوا تخافوا هكا يعودوا يتبدل la couleur تاع ال fauteuil تاعكم ولا، راني جربت لكم حتى في هذا الموطارد كيما راكم تشوفوا، ما يتبدل البيكربونات هذيك ما تفسخ لكم. المهم les fauteuils تاعكم ما يصرى بهم والو، بالعكس هذيك البيكربونات تخرجهم وتزيد تعقمهم au même temps. كيما تشوفوا مسحتهم من كامل les côtés، مسحت لهم الرجلين تاعهم، قلبتهم ثاني من تحت ومسحتهم. انا هنايا التصوير بزاف يتعبني. المهم انايا نشارك معكم لقطات للتحفيز. هذه هي. هنايا بعد ما كنت كملتهم كامل من فوق من تحت من جناب، المهم تحت لهم رجليهم، شوفوا خرجت la couleur تاعهم تهبل. قدمتهم هكا للطاقة باش تضرب فيهم الشميسه وخليتهم ينشفوا. انا يشفوا اليوم عولت على الصالون، قلت اليوم ندير صالون ونتهنى، سما درت له تنظيف عميق. شوفوا الساعة هنايا بغيت نعت لكم الماء هذا. شوفوا يا البنات، شوفوا عم بالكم اللي يشوف هكا يقول ما نمسح ما ندير والو، والله غير كارثة وخلاص. المهم هذه الخلطة بزاف هايلة، نتمنى تجربوها، واللي جربتها تبعث لي les fauteuils تاعها قبل وبعد في الانستغرام تاعي اللي راح نخليه لكم في صندوق الوصف. ومرحبا بكم كامل، نشارككم ستورياتي وبزاف حاجات ما نقدرش نشاركهم هنا في اليوتيوب نحطهم لكم في الانستغرام. هذه هي. مهم انايا نعطيكم حاجة بالمصداقيه تاعها، ما نروحش انايا نغسل les fauteuils تاعي ومن بعد نجي نصورهم هكاك نظاف، لا لا، كلشي بالمصداقيه. شفتوهم كيفاش كانوا، شفتوهم كيفاه ولاو، الماء خلطتو معاكم الخلطة هذيك شفتوها كيفاش رجعت كحلة. المهم الصح كل في الوصفة، جربوها وما كنتش راح تندموا. هذه هي. من بعد هنايا كما تشوفوا قلت لكم عولت على الصالون، قلت ندير له تنظيف عميق قبل العيد ان شاء الله. على بالي باللي حيزيد يتغبر هكا غبرة ولا، بصح المهم التنظيف هذاك العميق نكون نحيته. كما تشوفوا رجعت لهذا سلوم هذا ولا المهم هذا support هذا تاع اللي حاطه فيه ديكورات هذو، بديت نمسح فيهم. راني نمسح فيه ب astuce هذاك بزاف هايل يا البنات، جربتو الخشب الزجاج، المهم تمسحوا به كلش. هو فيه normalement 12 حاجة تقدري تمسحيه بها. ال prix تاعو normalement 35,000، بصح يهبل يا البنات، يفرجوا فيه واحد الريحة تهبل. Normalement تاع الكاليتوس حاجة كيما هكا، راني نعت لكم القرعة. مهم الريحة تاعو يخلي لك الصالون تاعك ريحته تسخف. هذه هي. بديت نمسح في هذو كامل الديكورات تاعي هذو كامل، نحيت لهم الغبرة مسحتهم وبديت نرتب فيهم ونرجع كل حاجة لبلاصتها يا محلى النقالو كان يبقى. والله شتو كي تنظفوا داركم هكا وتحسوا صح بطاقة ايجابية، شتو الطاقة السلبية اللي تكون فيكم ولا تكون في داركم تحسوها صح باللي راحت. هذه هي الخدمة عمرها ما تضر يا البنات والله. يحاول الانسان هكا ينظم وقته. هذا مكان. عاود رجعت هنايا les tables هذو كيما تشوفوا ثاني مسحتهم ب astuce و chiffon microfibre برك. شوفوا راح ندير واحد التغييرات للصالون تاعي، ما بغيتش نشاركو معاكم دركا، ان شاء الله كي يقرب العيد وتشوفوا التغييرات اللي راح نديرهم. في الصالون. ان شاء الله راح نشارك معكم كل شيء، راح نشارك معكم فيديوهات محفزه كيما تحبوها انتم، برك شجعوني، هذا ما كان. راح نشارك معكم ان شاء الله مشتريات العيد، حلويات اللي راح نديرهم للعيد، مهم بزاف حاجات. نتمنى برك تسناوني. هذه هي. هنايا ثاني زدت جيت لل salle à manger هذه، مسحت لها الكاروات كما راكم تشوفوا، وبديت نمسح بالكرسي. ثاني الكراسة تاعهم مسحتهم كامل كامل، كما راكم تشوفوا مسحت الحديد تاعهم وين نقعدوا. مهم نحيت الغبرة الكبيرة طول. هذه هي. من بعد يبقى هذاك الروتين اليومي اللي نعاودوه كل يوم ومعتادين عليه، تاع سما تنشاف ومسح عادي كما تعرفوا. المهم الانسان ينحي الحاجة الكبيرة قبل العيد، وكي يقرب العيد نعاودو الحاجة الخفيفة برك. انا نشتي الاجواء هذه، نحب بزاف نخلق الاجواء هذه في داري، هكا نحفز روحي، نبدل ال moral لروحي. المهم ما كانش اللي راح يبدل لك ال moral من غيرك انت. اذا كان انت بغيتي طيشي عليك الطاقة السلبية وكما نقولوا وديري روحك طاقة ايجابية بابسط الاشياء، بال ménage، بالخريج، بالمشتريات، بكلش. المهم واحد ما حيخمم فيك، انت راح تخمي في روحك. عاود رجعت لهذه هذه ال plante ولا هذه الشجرة هذه artificielle كيما راكم تشوفوا. ثاني بديت نمسح لها في الورق تاعها ورقة بورقه. شوفوا هذو، هذه ما كنتش حطيتها في الصالون، اني جبتها غير الخطرة هذه، كنت حطيتها في ال hall. شوفوا هذو، الورق تاعها يلموا الغبرة كارثه، راني نعتهم لكم. مهم مسحتهم ورقة بورقه ورقة بورقه. وكانت بقات لي هذه ثاني ال veilleuse، ثاني كنت مسحتها ونحيت لها الغبرة كامل كيما راكم تشوفوا. مهم بغيت نشارك معكم هكا لقطات تحفيزيه، نكون نحفزكم مع السخانه هذه اللي رانا فيها. الله المستعان، هذا مكان، هذا هو وقتها. كما تشوفوا هنا نعت لكم المخدة ذوك، ثاني كنت نفضتهم كامل. قلت كي تجيني العين برك نحطهم في ال machine، نفرغهم ونحطهم في la machine. هنايا كانت طابت la sauce تاعي، درت صوص هكا بالزيتون و les boules، ومن بعد نحط فيها crème fraîche و fromage. كانت طابت، خليتها تخثار شوية ونطفي عليها. من بعد عاودت رجعت سيقت الدار كامل. انا هنايا راني نشارككم، قلت لكم غير مقتطفات. المهم سيقت الصالون تاعي، خرجت كل شيء للبالكون كيما تشوفوا، ومن بعد جيت نمسحو هكا بالصانيبون. هذه هي الاخر اللمسة اللي نشتيها، هي اني هكا كي نكون بالصانيبون ولا نعطر احلى حاجة عندي. هنايا كيما راكم تشوفوا ال carrelage ولا غير خرجته يشعل يشعل. من بعد هنايا جيت نعاود نعطر هذو les fauteuils، كانوا مازال كانوا بداو ينشفوا، يعني قلت نزيد نعطرهم ونخليهم هكا en cas كش ما تبقى حاجة، en cas كش ما تبقى ريحه الخل ولا. finalement ما بقات ما والو يا البنات، ولا غير سما الريحة ما كانش خلاص. هذا هو كان غدايا، حطيت واش كان عندي، زدت قليت شوية فريت، كان طابت la sauce تاعي القازوز. الحمد لله على النعمه، ربي يدومها عليا وعليكم وشهيتكم في الجنة. هذا هو كان la vidéo تاعي، نتمنى كنت عجبتكم وكان عجبكم la vidéo، كنت خفيفة ظريفة عليكم. دركا ما بقى لي غير نقولكم انتظروني في فيديوهات قادمة. نحبكم ومع السلامة.